انا من العادة تاعي كي نلحق للدار هنايا، كي نجي داخله دائما ما تولي العادة نقول ماما ماما. انا كي عيطت ماما ماما ما تصنت والو. انا قلت بالك يما ماشي هنا. انا فتحت الباب، شتي يما واختي صغيرة، شتهم ما نقدرش نهضر، ما نقدرش نهضر، ما نقدرش نعبر. يعني كي داروا معايا التحريات وكاع، قال لهم انا جاتني الفكرة باش نجيبها من الكبير للصغير، من الدار كاع يروحوا. وجاب ربي، حنا ربي زادنا في عمارنا، وحنا نقولوا هذا قضاء الله وقدره وانا راضيين به. خونا كان لاباس به، قالنا نروح نقرا، وكان يحوس على العلم تاع الدين، بعثوا لنا مريض.